بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم مع جولة جديدة في الصيدلية، ويا ريت تدعمونا بلايك واشتراك وتفعيل الجرس. في حلقة اليوم معانا بيور برايس بيتر، وهو شرائط للأنف تستخدم كمانع للشخير أثناء النوم، وتعمل على تحسين التنفس أثناء النوم وتعزيز الاسترخاء من أجل نوم عميق. يجب تجفيف الأنف جيدا قبل الاستخدام حتى يلتصق الشريط جيدا بالأنف، ويعتبر هذا المنتج مثالي للنشاط الرياضي عند التنفس. لا ينصح باستخدامه أكثر من 15 ساعة في اليوم. العبوة 10 شرائط. سعر العبوة 90 جنيه، مع تمنياتي لكم بدوام الصحة والعافية.